برائحة الحرية من مجلسنا الموقر الكريم. هذا لا يليق بنا ولا يناسبنا. الله جل في علاه أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث، فأين نظرت في دار في مثل الطيبات مع اللبن والعسل واللحم والزبد والخبز، أم نضعها في قسم الخبائث؟ نرى الرجل العادي العامي إذا سار في الطريق وجد لقمة مرضاة وسط الطريق فإنه يأخذها يفصلها يضعها جانب الطريق. قد رأيتم أحدا وجد عجبا سيجارة ملقا في الطريق فركبت وقبلت ووضعه جانب الطريق أن يدوسه بذلك؟ الشيء المحتقر الذي يدوسه الإنسان بذلك لا يكمل بك أن تشكله في جوفه. هل رأيتم أحدا يلقي في دورة المياه لبنا أو خبزا أو لحما أو كنافة؟ لكن الناس يلقون بأعقاب السجاير في دورات المياه. الشيء المحتقر الذي يلقى في دورات المياه تنزه نفسك أيها المسلم الكريم العزيز عن أن تضعه في دورك. المكان الذي تذكر به ربك وتتلو به القرآن تطهره من رجس الدخان، هذه مسيحية.